حوايج واحد اخرين وعندي وقت لحوايج واحد اخرين. Mais كاينه حاجه، انا نعرف نطالع. على واش نطالع؟ باللي عندي tant d'années في كرة القدم وكنت وراء ولايات، ماشي ولايه، ولايات اللي الحمد لله خدمت معهم، ولليوم لهذه الساعة ما نساوش الخير اللي درتو فيهم، que ce soit وين صعدت معهم، فرق اللي ديت معهم كاس الجمهوريه، فرق اللي سلكتهم من الهبطه، يعني من السقوط. Alors je pense باللي انا ماشي غير non، انا ناس و je vais pas citer parce que peut-être des équipes، كاين ناحيات لليوم نشكرهم، لليوم مازال ما نساوش الخير تاع بوزيدي. ما استناوش 3 شهور، لليوم عندي des années مازال كي نروح هذوك الولايات واللي نحييهم sans les citer، نقول باللي que ce soit des accessions، soit des maintiens، soit finale Coupe d'Algérie، soit كي ديت une coupe. الحمد لله انا عندي التاريخ اللي يهضر عليا، c'est pas un groupe.